ألم في إسرائيل بسبب إيران. الصواريخ الإيرانية كبدت إسرائيل خسائر بقيمة 12 مليار دولار في 12 يوماً، أي مليار دولار كل يوم، منها 750 مليون دولار مرتبطة بالعمليات العسكرية، ونحو 250 مليون دولار بسبب عمليات الدمار في المباني من منازل ومصانع وشركات. إسرائيل استلمت خلال فترة الحرب 40,000 طلب للتعويض عن الأضرار بالعقارات والمصانع والشركات بسبب القصف الإيراني، تكلفتها المتوقعة تتراوح بين 2 و3 مليارات دولار. إسرائيل استدعت 300 ألف جندي احتياطي للخدمة، تكلفتهم اليومية تصل إلى 30 مليون دولار. الحرب أدت إلى جعل 15 ألف إسرائيلي يعيشون بلا مأوى بسبب الدمار في منازلهم. إسرائيل خاضت حروباً على عدة جبهات في غزة ولبنان وإيران، تكلفتها تجاوزت 78 مليار دولار في 20 شهراً. برأيكم، هل خسرت إسرائيل حربها الاقتصادية